مراجعة على الحركات. الحروف بحركة الفتح. الحروف بحركة الفتح. التدريب الثاني. الحروف بحركة الفتح. الحروف بحركة الفتح. مرحبا بكم يا أبنائي مع حركة الفتح، وهي عبارة عن خط صغير يأتي فوق الحرف هكذا، فنقول باء فتحة باء، لام فتحة لا. ومعنى حركة الفتح يا أبنائي أي نفتح الفم عند النطق بالحركة. ولمعرفة المزيد عن حركة الفتح مع الحروف هيا نقرأ. ألف همزة فتحة أ، باء فتحة باء، تاء فتحة تاء، ثاء فتحة ثاء، جيم فتحة جاء، حاء فتحة حاء، خاء فتحة خاء، دال فتحة دا، ذال فتحة ذا، راء فتحة راء، زاي فتحة زا، سين فتحة سا، شين فتحة شا، صاد فتحة صا، ضاد فتحة ضا، طاء فتحة طا، ظاء فتحة ظا، عين فتحة عا، غين فتحة غا، فاء فتحة فا، قاف فتحة قا، كاف فتحة كا، لام فتحة لا، ميم فتحة ما، نون فتحة نا، هاء فتحة ها، واو فتحة وا، يا فتحة يا. أحسنت. ألف همزة فتحة أ، باء فتحة باء، تاء فتحة تاء، ثاء فتحة ثاء، جيم فتحة جاء. التدريب الأول. ك أك لا أكل، بعث بعث، ترك ترك،
ثبت ثبت جهر جهر حمل حمل ختم ختم دخل دخل رفث رفث زعم زعم سبح سبح شرح شرح صدق صدق ضرب ضرب طبع طبع ظهر ظهر عبس عبس غفر غفر فرض قذف كثر كثر لعن لعن مرج مرج نكح نكح هلك هلك وضع وضع يسر يسر أكل أكل باع التدريب الثاني. سأل سأل عبد عبد كتب كتب نثر نثر شجر شجر أحد أحد
أخذ أخذ قدر قدر حذر عرض عرض نزع كسب كشف فصل فصل حضر فطر نظر فعل شغل نفخ فقد سكن خلق سمح منع وعد نهر شمخ ربأ بهت بحث ولج سأل التدريب الثالث. نسف نصف نصف فتن فطر ترك رقد رقد ركض ركض رقد ركض نظر
نذر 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 همس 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 نكص نقص حسر عثر نسف نصف نصف فتن فطر التدريب الرابع. زرع وحصد سأل وعرف حلف فصدق عبس وبشر ركع وسجد عبد وشكر مسك فنظر غرس فنبت بسط فوهب خلق فرزق قرأ وكتب فنجح حكم وعدل فصدق طرق وفتح فجلس زرع وحصد